حسون سباحة يوم السبت. 26/6/2020 الساعة 5 عصرا العراق. 26/5 عفوا 26/6/2020. ها عبوس شلون السباحة؟ سباحة حلوة لو؟ ها؟ وباي النجادة مالتك لابس نجادة ما تعرف تسبح تخاف؟ اي سباح انت.